ازيكم يا ابطال؟ عاملين ايه النهارده عندنا تحدي جامد جدا ومستني اشوف مين فيكم هيشجعني. التحدي النهارده اني اعمل 100 عدد ضغط زي الابطال الحقيقيين. بص بقى، تفتكروا هعرف ولا لا؟ لو شايفين اني هعرف دوسوا اشتراك فورا، ولو شايفين اني هفشل اعملوا لايك بسرعة قبل ما ابدأ. شاطرين، عملتوا اشتراك، يلا بقى هبدأ التمرين. مستعدين؟ 1 2 3. كمل، مفيش استسلام. 98 99 100. ايه رأيكم يا اصحابي؟ عملت ال100 تمرين ضغط. ما تنسوش انتوا وعدتوني تعملوا اشتراك، اعملوه عشان تشوفوا التحديات اللي هعملها كل يوم.